السلام عليكم، رمضان كريم. اليوم غادي نخدمو درس جديد اللي هو بروبورسيوناليتي. عندنا ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب الا كنتو باقيين ما درتوهاش وجيم. نمشيو نبداو الدرس ديالنا بروبورسيوناليتي. هنا عندي واحد ديفينيسيون. dire les nombres a, b et c sont respectivement proportionnels au nombre x, y et z signifie que lorsqu'on multiplie x, y et z par le même nombre non nul, les waka, on obtient les nombres a, p et c. C'est-à-dire a égale x fois k, p égale y fois k, c égale z fois k. Le nombre k est le coefficient de proportionnalité. المهم نشرح لكم هاد القاعده بعد هذا فاش نمشي. هنا الا بغيت هاد A, B et C sont respectivement proportionnels. الا بغيتهم يكونوا متناسبين مع هاد الاعداد اللي هو x, y, z، شنو كنمشيو كنديرو؟ كنضربو هاد x و y و z في نفس العدد باش تعطيني A و B و C، يعني على التوالي respectivement، هي على التوالي. دونك x كنضربوها في واحد العدد اللي هنا انا خديتو هو k. هاد ك انا ممكن يعني خاصني ما كيكونش معروف 100%. دونك اشنو كنديرو؟ كناخدو هاد اكس كنضربوها في ك باش تعطيني ا، وكنشدو اكغيك كنضربوها في ك باش تعطيني بي، وكنشدو زد كنضربوها في ك باش تعطيني سي. هنا هاد ك هذا هو الكوفيسيون بروبورسيوناليتي. متفقين؟ نمشيو نشوفو لنا واحد ليكزامبل. هنا عندي هاد 6 و 15 و 21 مع 2 و 5 و 7. هنا الا بغيت نبينهم انهم بروبورسيونيل، شنو كنديرو؟ كنمشيو كنشوفو هنا عندي 6، كتمشي تشوف العدد اللي عندك صغير. دونك هو 6 مع 2 هي اللي صغيره، دونك 2 فاش غادي نضربها باش تعطيني 6، و 5 فاش غادي نضربها باش تعطيني 15، و 7 فاش غادي نضربها باش تعطيني 21. دونك هنا قلنا لهم لي نومبر 6 كنزلنا مع شفنا على البداية بانت لينا ان هاد دو هادي الا ضربناها في 3 غادي تعطيني 6، و 5 الا ضربناها في 3 غادي تعطيني 15، و 7 الا ضربناها في 3 غادي تعطيني 21. هذاك الشيء اللي غادي نديرو هنا. كار هنا 6 ايغال 2 fois 3، 15 égale 5 fois 3، و 21 égale 7 fois 3. داكشي اللي درنا هنا. و 3 هذا هو الكوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. صافي هادشي راه ساهل بزاف لواحد الدرجه ما كتصورش. هنا غادي نشوفو الا ما كانتش عندي ان هاد لي نومبر انهم بروبورسيونيل اشنو كتعطينا. عندي هنا خديت 6 و 3، 6 22 و 40 مع 3 و 11 و 15. دونك 6 ايغال هي 3 فوا 2. دابا هنا عندي الكوفيسيون اللي خديتو ما بين 6 و 3 هو 2. دونك 22 22 ايغال هي 11 فوا 2. متفقين؟ 40 شنو كتساوي؟ ايغال 15 فوا 2 ما كتساويش ليا 40. دونك هنا كنقولوا ne sont pas respectivement proportionnels اون لو نومبر. هاد النومبر هادو متفقين؟ داكشي اللي غادي نشوفو هنا. كار علاش ماشي متناسبه؟ حيت هنا عندي 6 فوا 6 ايغال 3 فوا 2، عندي 22 ايغال 11 فوا 2، وعندي 40 راه تخالف ديفيرون 15 فوا 2 حيت هي 30. هادي هنا عندي 40. متفقين؟ دونك هادي ماشي متناسبه. الا قلت لك واش شي اعداد متناسبه غادي تخدم ليا بنفس الطريقه. بانت لك شي وحده تخالف راه ماشي متناسبه، بانوا لك انهم كلهم متساويين دونك راه متناسبين. هادي واضح. هنا غادي نمشيو نشوفو الا كان عندي طابلو دو بروبورسيوناليتي. هنا عندي الديفينيسيون. هنا قال لي ان طابلو ايدي de proportionnalité
lorsque les nombres de la deuxième ligne يعني الأعداد ديال الدوزيام لين ديال السطر الثاني خاصها تكون متناسبة مع الأعداد ديال السطر الأول. هادشي اللي قلنا لنا les nombres de la deuxième ligne sont proportionnels avec les nombres de la première ligne. حنا غادي نشوف واحد l'exemple. Montrons le tableau suivant est un tableau de proportionnalité. دابا عندي هذا هو البروميير لين وهذا هو الدوزيام لين. ديما كتمشيو عندي 4 فاش كنضربها باش تعطيني 1 1 فاش كنضربها باش تعطيني 4 دونك 4 ايغال هي 1 فوا 4 12 تاهي يعني ايغال 12 ايغال 3 فوا 4. كنشوف انني هنا ضربت في 4 باش نوصل هنا وهنا في 4 باش نوصل هنا. هادشي راه قريتو يعني في الخامس والسادس. هادشي راه قريتوه في الخامس والسادس، غير هي الطريقه اللي كتبدل، ما كتبقاوش تخدموا بالطريقه ديال الابتدائي ديال السهم هنا وداك الشيء ما بقيتوش كتخدموا به، دونك وليتو كتخدموا بهاد الميثود اللي كنوريكم دابا. دونك هنا 12 ايغال هي هنا ضربت في 4 باش نوصل لهاد النومبر هذا، حتى هنا ضربت في 4 باش نوصل لهذا، حتى هنا ضربت في 4 باش نوصل لهذا، هنا ضربت في 4 باش نوصل لهذا. دونك هذاك الشيء يعني الا بغيت نبين ان هاد الطابلو بروبورسيونيل شنو كنديرو، كنمشيو كنخدموا بهاد الطريقه اللي وريتكم هنا، نفس هاد الطريقه هادي. دونك يعني هذاك الشيء مترابط مع بعضياتو. دونك هنا نرجعوا ليكزامبل ديالي. هنا اون يعني شنو عندي 4 ايغال 1 فوا 4. هنا 12 ايغال 3 فوا 4. 28 ايغال 7 فوا 4. 36 ايغال 9 فوا 4. متفقين؟ دونك هنا شنو كنشوف ان عندي نفس العدد 4 4 4 4. دونك ملي عندي نفس العدد شنو كنقولوا ان هذا الطابلو هذا راه بروبورسيونيل. دونك لي نومبر يعني نفس الجمله اللي كنت كتبت قبيله. دونك لي نومبر هاد النومبر هذا 1 3 7 9 sont respectivement proportionnels au nombre 4 12 28 36. داكشي اللي كتبت هنا. alors le do on a un tableau de proportionnalité. دونك ملي كيكونوا عندي هاهي في القاعده قلتها لكم هنا، قلت لكم الا كانوا عندي يعني امتى كيكون طابلو بروبورسيوناليتي الا كان عندي دوزيام لين متناسب مع بروميير لين. هنا راه شفنا هادو هما لي نومبر ديال بروميير لين وهادو ديال الدوزيام لين، دونك متناسبين يعني راه الطابلو راه بروبورسيوناليتي. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا نمشيو نشوفو والكوفيسيون ديالو راه هو 4. متفقين؟ دابا نمشيو نشوفو يعني الا ما كانش عندي طابلو بروبورسيونيل اشنو كيكون عندي. هنا عندي montrons si le tableau suivant est un tableau de proportionnalité. هنا عندي 2 4 7 11 عندي 10 20 14 و 55. متفقين؟ دونك الا بغيت نبينهم انهم متناسبين خاصني نمشي نشد 10 ايغال 2 فوا كنشوف هذاك لي نومبر باش تعطيني 10 اللي هو 5. 10 ايغال 2 فوا 5. 20 ايغال 4 فوا 5. دونك مزيان. هنا 14 ايغال 7 فوا 5. واش 14 فوا 7 فوا 5 كتعطيني 14؟ لا. دونك هذا راه الجدول غير متناسب، يعني غير متشوفه كتعرفوا يعني كيفاش غادي نديرو اون يعني نفس هادشي اون يعني غادي نديرو 10 يعني نفس هاد اللامه هادي غادي نديرو يعني 10 ايغال 2 فوا 5. حنا غادي نديروها يعني 10 ايغال يعني بلا ما نبقاو نعاودو نفس الخدمه راه يعني فهمتوه من قبل.
يعني هنا عندي 10 égale 2 fois 5 20 égale 4 fois 5 14 différent حيت هنا عندي الكوفيسيون هو 5 دونك هنا différent دونك الطابلو راه ماشي بروبورسيونيل دونك لي نومبر 2 هاد 2 4 7 et 11 ne sont pas respectivement proportionnels au nombre 10 20 14 و 55 دونك هاد لي نومبر هادو يعني اشنو كنقولوا ان الطابلو دو on a un tableau de non proportionnalité كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا غادي نمشيو نشوفوا كيفاش كنعرفوا واش الطابلو واش واحد الجرافيك كيكون بروبورسيونيل ولا لا. عندنا définition un graphique est dit de proportionnalité lorsque tous les points sont alignés يعني كاع هادوك النقاط اللي كيكونوا ديال الجرافيك كيكونوا sont alignés avec l'origine يعني كيدوزو على l'origine مع l'origine دونك كيكونوا. احنا غادي نشوفوا اكزامبل هنا. دابا هنا عطيني هاد الجرافيك دونك هنا اشنو كنشوفوا هنا عندي واحد النقاط. هاد النقاط هما ديولي عندي 1 مع 1 3 مع 3 4 مع 4 شنو كتشوفوا ان هاد لي بوين هادو sont alignés avec l'origine de repère حيت هذا هو l'origine de repère كيف شفنا في الدرس اللي داز. متفقين؟ هذاك الشيء اللي غادي نقولوا الا كانوا عندي انهم نقط مستقيميه مع مركز المعلم شنو كنقولوا ان الجرافيك راه proportionnalité. On remarque que tous les points de ce graphique sont alignés avec l'origine du point du repère. دونك هاد الجمله ضروري ما خاصها تكتب حيت هي التعليل ديال انه راه proportionnel. Donc on a un graphique de proportionnalité. كنتمنى يكون هادشي واضح راه ساهل. هنا غادي نشوفوا الا ما كانش عندي انه proportionnalité هذاك الجرافيك مي ني با proportionnalité اشنو كيكون هنا واش تو لي بوين سون الينيي لا كنشوف واحد الوحده خارجه هي هادي دونك هنا هاد الجرافيك راه ماشي proportionnalité. on remarque que tous les points de ce graphique ne sont pas alignés avec l'origine du repère. دونك هادي خارجه ماشي كلهم يعني sont alignés. الا كانت وحده خارجه دونك راه كيكون ني با ما كيكونش عندي هاد الجرافيك proportionnalité. Donc on a un graphique de non proportionnalité. هادشي راه واضح وسهل. المهم هنا غادي نشوفوا كيفاش كنلقى. المهم هادشي غادي تفهموه في ليكزامبل حسن نشرحو لكم في ليكزامبل بلا ما نشرح لكم القاعده. هنا غادي نوريكم كيفاش كنخدموا بالقاعده الثلاثيه. اون كونسيدير هادشي راه قريتو في البريمير راه كتبدل غير الطريقه. اون كونسيدير لي نومبر سويفون. هنا عندي واحد 4 طابلو عندي 2 x 6 12 هنا 8 4 y 5 هنا قالك كالكولون x y z et t. دونك نمشيو بهاد الطابلو الاول نجبدو منه x. دونك هاد الطابلو هذا راه متناسب الشرط خاصو يكون انه متناسب. الا بغيت الطابلو يكون متناسب وبغيت انا x شحال خاصها تكون شنو كنديرو القاعده الثلاثيه. القاعده الثلاثيه كيفاش كندير لها كنشوف x مع ان نومبر كتمشي بحال الشكل ديال الضرب x معها 6 متفقين و 2 معها 12. دونك كنشدو x العدد اللي فوق منه هو 2
2 كنضربوه في العدد اللي يعني الأعداد اللي مضروبين اللي حدا إكس. أشنو هما الأعداد اللي حدا إكس؟ هي 2 و 12. دونك 2 فوا 12 ديفيزي باغ 6. هاداكشي اللي كنديرو. إكس إيكال 2 فوا 12 ديفيزي باغ 6. هاداكشي اللي درت. إكس إيكال 2 فوا 12 ديفيزي باغ 6. دونك إكس هاد 2 فوا 12 إيكال 24 ديفيزي باغ 6 اللي هي 4. تقدر تبان لكم من لهنا كديروا التفكيك غادي تختازلوا غادي تجيكم ساهله. يعني بحال حيت انا عندي فوا نقدر ندير 12 ديفيزي باغ 6. 12 ديفيزي باغ 6 اللي هي 2 فوا 2 اللي هي 4. المهم هذا غير على حساب الكالكيل باش تكالكيليو بالخف. دابا نمشيو للطابلو الثاني. الا بغيت اكغيك شنو هما لي نومبر اللي حداها؟ هي 8 و 5. 8 و 5. دونك شنو كنديرو؟ اكغيك ايكال 8 فوا 5 ديفيزي باغ 4. اكغيك ايكال 8 فوا 5 ديفيزي باغ 4. 8 فوا 5 هي 40 ديفيزي باغ 4 اللي هي اكغيك ايكال 10. نمشيو لهاد الطابلو هذا. اشنو هما اللي حدا زد؟ انا باغي زد اللي هي 9 و 2. دونك زد ايكال 9 فوا 2 ديفيزي باغ 4 فوا ديفيزي باغ 3. هيا 2 فوا 9 ديفيزي باغ 3 اللي هي المهم يعني هادشي واضح، هادشي باين. دابا نمشيو للطابلو الثاني. هنا دابا تي شنو اللي حداها 11 و 6. دونك الا بغيت تي شنو كنديرو؟ 11 فوا 6 ديفيزي باغ 3. 11 فوا 6 اللي هي 66. دونك لا جينا نحسبوها غادي نلقاوها هي 22. واضح هادشي وساهل. دابا غادي نشوفو البورسونتاج. البورسونتاج كيتخدم بهذا الشيء. دونك حاجه عندها علاقه بحاجه. هنا غادي نشوفو واحد ليكزامبل كيفاش واحد ليكزامبل هنا كيفاش كنلقاو البورسونتاج. هنا قال لي دون اون كلاس il y a 30 élèves. dans 12 sont des filles. دونك عندي واحد القسم فيه 30 تلميذ وعندي 12 منهم يعني بنات. متفقين؟ calculons le pourcentage des filles dans cette classe. دونك هنا خاصني نحسب البورسونتاج ديال البنات اللي عندي في هذا الكلاس هذا. دونك اشنو كندير؟ هنا عندي 30 تلميذ. متفقين؟ 30 تلميذ شحال فيهم ديال البنات؟ فيهم 12. دونك كنديرو 30 تحت منها 12. 30 تحت منها 12 في طابلو. دونك 30 تحت منها 12. متفقين؟ دابا هنا البورسونتاج بحال كناخدو بحال الا كان عندي 100 دري. متفقين؟ شحال عندي من بنت؟ هادشي اللي بغاو يقصدوا لكم هنا. دونك هنا خدينا الا كان عندي 30. هنا عندي 30 بنت. 30 بنت 30 تلميذ فيهم 12 تلميذه. 12 تلميذه. راه هادشي اللي كنت كنقول قبيله. 30 تلميذ فيهم 12 تلميذه. يعني شدينا 30 وحطينا تحت منها 12. دابا البورسونتاج بحال الا كان عندي 100 تلميذ شحال عندي من تلميذه؟ شحال غادي تكون عندي تقريبا من تلميذه؟ هذاكشي اللي درت. هي 100 تلميذ شحال من تلميذه؟ هذا هو البورسونتاج. يعني كناخذ النسبه ديال 100 واحد. دونك هاد شنو الا بغيت اكس هنا شنو اللي حدا اكس 100 و 12. دونك كنديرو 100 فوا 12 ديفيزي باغ 30. on a x égale 12 فوا نفس هذاكشي اللي قلت لكم. 12 فوا 100 ديفيزي باغ 30 اللي في الاخر عطاتني 40. دونك هنا يعني البورسونتاج ديال البنات اللي كاينين في هاد الكلاس هو 40%. متفقين؟ dans cette classe il y a 40% de filles. متفقين؟ هنا غادي نشوفو ملي كيكون عندي بورسونتاج وكنعرف لي نومبر. dans une classe il y a 40 élèves. dans
15% sont des garçons. دونك هنا عندي هاد 15% ديالاش ديال لي غارسون. متفقين؟ عندي 40 تلميذ، 40 تلميذ، وعندي 15% ديالاش ديال التلاميذ، يعني ديال الولاد. متفقين؟ عندي 15%. هنا قال لك كالكيلون لو نومبر دي غارسون، يعني عطاني الاعداد ديال التلاميذ اللي كاينين في هذا الكلاس هذا. شنو كنمشيو كنديرو؟ كنصايبو الطابلو ديالنا. متفقين؟ من بعد ملي كنصايبو الطابلو ديالنا، هنا هذيك 15%. دونك هاد 15% اشنو كتعني ليا؟ ديال الاولاد. يعني اشنو هو؟ يعني عندي 15 تلميذ الا كان عندي 100، يعني 15 ولد الا كان عندي 100 تلميذ. متفقين؟ داكشي اللي غادي نديرو. دونك غادي نشدو 100 وغادي نكتبو تحت منها 15. 100 تحت منها 15. ها هي. متفقين؟ قلنا شحال انا باغي من تلميذ؟ الا كانوا عندي 40 تلميذ شحال خاص؟ يعني 40 تلميذ وتلميذه، شحال غادي يكون عندي بالنسبه ديال الذكور؟ متفقين؟ انا عندي اكس، دونك شنو هو اللي حدا 40 و 15. دونك نشدو 40 فوا 15 ديفيزي بار 100. on a x égale 40 fois 15 divisé par 100. في الاخر ملي حسبنا لقينا 6. دونك لو نومبر دي غارسون هو 6. داكشي اللي كتبت لنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مزيان، ولا كان عنده شي واحد شي سؤال ممكن يخلي لي في لي كومونتير. ما تنساوش ديروا لي جيم باش تشجعوني على هاد المساله ديال الفيديوهات بحال هكا. والى اللقاء.